تحياتي لكم. اليوم عندنا لعبه تحدي كلش حلو. شوف هاي المدور، حيدر تلزمه، تمسك هاي المدور وبتبتعد عن المسبح متر وتشمرها بداخل المسبح. نجي نحسب كم كرة دخلت بداخله. نحسب مثلا 2، 4، 6، 8، 10، 12، 13. اذا انت جبت مثلا هذولا. هذول ما محسوبات. مثلا انت 13 وكرار 15، كرار فايز، والهديه ثمينة شني؟ شنو؟ اخذه على المطعم، افضل مطعم في مدينة الموصل، وهو ما نقول اسمه، الجمهور والمتابعين هم راح يقولون لنا اسم المطعم. تمام؟ اكتب اكتب. نبلش؟ إيه، نبلش. يلا، اللهم صل على محمد وال محمد. بلش يا كرار، بلش يا كرار. متى؟ اسد يا كرار، اسد يا كرار. هاي صغيرة ما نريده، عوفه، نلعب بقطعه كبيرة. صلي على النبي كرار، بلش يا كرار. هذا كرار راح يستمر. كرار ان شاء الله 40 كره ان شاء الله. هاي ايه متر، تمام، القياس متر. يلا يا كرار، يلا يا كرار، اسد يا بسم الله. خلي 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 خلي، دقيقة دقيقه، خلي بعد الكرات، بعد الكرات يا كرار، بعد الكرات، بعد الكرات، بعد. تمام حيدر احسب 2-2. بعد هاي. يلا احسب. هاي اوفا، اني راح احسب، اني راح احسب. تعال حيدر، الزم من هنا حيدر، الزم هيك يا حيدر، الزم هيك يا حيدر، بطل يا حيدر. حيدر باوع لي، حيدر باوع. هاي 2، 4، 6، هاي في 2 ينضرب او يلا 1، 6، 8، 10، 12، 14، 16، 18، 20، 22، 24، 26، 28، 30، 32، 34، 36، 38، 40، 42، 44، 46، 48، 50، 52، 54، 56، 58، 70، 72، 74، 76، 78، 80. ويلي والله اني ما متوقع. 82، 84، 86، 88، 90، 91. بطل يا كرار، اسد يا كرار. اجى دور، والله العظيم اني ما متوقع، والله ما متوقع. 91 كرة. العب، بلش يا حيدر. خلينا نقربها، خلينا نقرب، قرب قرب، مثل اللي تريده، اللي يعجبك. يلا يا حيدر، بلش يا حيدر، صلي على النبي يا حيدر. شباب الكون يعلق واكتبوا لنا بالتعليق. الفيديو انطلق من مدينة الموصل، قولوا لي وين وصل، ونتمنى من الكل ان يشترك بهذا قناتنا الثانية الاحتياطي، ونقول بسم الله. بلش يا حيدر، يا الله يا حيدر، بسم الله يا حيدر. عوف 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 على رخاته، عوف عوف عوف، هو يثبت. خلي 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 هو يثبت. عندنا هاي بس ندفعها، هاي تمام تمام. لا لا لا، عوف عوف، بعد الكرات، بعد الكرات من الطوارف، بعدين بعدين لا تحرك، خليه يكون بصورة صحيحة. على كيفك، على كيفك حيدر، حيدر على كيفك حيدر، حيدر حيدر، انت تتأكد حيدر. تعال يمي حيدر، تعال يمي يا حيدر، تعال يمي يا حيدر، امسك هاي شي. تعال يا حيدر. حيدر تتوقع انت الفايز؟ شباب اكتبوا لي بالتعليق قبل ان تكمل الفيديو، اكتب لي من الفايز. 91 كرة. هاي ما محسوبة، وهاي ما محسوبة، هاي ما محسوبة. هذني نبعدهن نبعدهن نبعدهن، هذني كل الكرات نبعدهن. هسه نقول بسم الله. 2، 4، 6، 8، 10، 12، 14، 16، 18، 20، 22، 24، 26، 28، 30. يا الله بسم الله يا الله. 32، 34، 36، 38، 40، 42، 44، 46، 48، 50، 52، 54، 56، 58، 60. حيدر 60، 62، 64، 66، 68، 70، 72، 74، 76، 78، 78، 80 كرة حيدر. حيدر 80 كرة، 91، 11 كرة، انت فايز حيدر. حيدر، وخليكم من حيدر وخليكم من كرار، وتعالوا خلينا نشوف هذا الجمهور العاشق يا بعد قلبي. هذا واقف بينه، هذا قاعد هنا متمدد، قال لك حبيبي متمدد، يقول لازم واحد ينزل بالمسبح حتى تشوف. انزل من المسبح تشوط؟ شنو يجي بالسباح؟ حيدر ينزل؟ ايه. حيدر يقول انت تنزل، يعني حيدر ينزل بالمسبح تشوط؟ اكيد؟ يا بعد قلبي، هذا عاشق المسبح، هذا يموت على المسبح. والمهم حيدر، انت الخسران، والهديه على لسان المتابعين. قلنا الهدية ثمينه، ولكن حيدر قال لا، على لسان المتابعين. اشر لي حيدر، قال على لسان المتابعين. المتابعين يقولون 1000 دينار، نعطيك 1000 دينار. يقولون باقة ورد، نعطيك باقة ورد. يقولون ودي للمسبح، وديك المسبح. هاي عندك مسبح، شو اوديك على المسبح؟ هاي احسن مسبحنا، انظف المسابح، كفيلك الله. المهم، ولكن اني اذا كتبوا 10 تعليقات اجا قال بكيف عبد الصمد، فاني راح اوديك على افضل مطعم في مدينة الموصل. خلي حيدر يجي. شني الاكلة؟ شني الاكلة؟ شني تتوقع؟ شني؟ قوزي طلي، اويلي بعد قلبي. قوزي. نفرين قوزي طلي. قبل ما توديني اكل اكل يومين. بالله عليك، يا بعد قلبي، فايز فايز، تدلل علينا فايز وتأمرنا امر، انت الفايز بعد قلبي. ونرجع لحيدر. حيدر، انت الخسران. ان شاء الله حيدر، ان شاء الله التحدي الثاني تكون فايز حيدر، بس راح نقدم شيء بسيط لحيدر، وان شاء الله المتابعين راح يكونون ويا حيدر. حيدر، اذا جانا 30 متابع، 30 متابع و10 تعليقات يقولون نحن ويا حيدر او يكتبون رقم 1، فانت راح تكون من ضمن هذا الفوز. طبعا اذا وافق كرار، اذا وافقت كرار الراي، رايك يا كرار يا بطل يا اسد، وكرار ابو والله ابو الغيره. هذا اخوي. ابو الغيره، ابو الكرم، ابو الجود، يا بعد قلبي، راح تكون ويانا. تتوقع يجي 30 متابع؟ ايه. راح تتوقع راح يجي 10 تعليقات يكتبون رقم 1؟ أكثر. اكيد. ونقول الصلاة على محمد وآل محمد، وشوف الجمال فوق السطح والمسبح وهذا الحلو. تحياتي لكم.